ماذا لو حكمت النساء العالم؟ سؤال يطرحه الكثيرون ويجاوبون عليه في الآن نفسه. السلام سيعم الكوكب وسنعيش حياة وردية، لكن الجنس الناعم ليس ناعما بما فيه الكفاية عندما يتعلق الأمر بالقيادة. ففي دراسة أمريكية تعود لعام 2019 شملت الدراسة الملكة إليزابيث الأولى التي هزمت الأسطول الإسباني الشهير في عام 1588 وكاثرين العظمى التي جعلت من روسيا قوة هائلة في القرن الثامن عشر، وإيزابيلا الأولى ملكة قشتالة التي ساعدت إسبانيا على السيطرة على العالم، بالإضافة لدراسة 193 عهدا في 18 دولة، وذلك بين عامي 1480 و 1913. وبعد التحليل وجد الخبراء أن الملكات كن أكثر عرضة بنسبة 39 نقطة مئوية من الملوك لناحية شن الحروب. ومؤخرا رحلة مليئة بالنار والغضب إلى تايوان تخوضها رئيسة مجلس النواب الأمريكي نانسي بيلوسي، استفزاز وتحد أمريكي مع انتشار كبير للأسطول الأمريكي قرب تايوان، مقابل تهديد ووعيد صيني واستعراض كبير للقوة في مضيق تايوان يرفع منسوب التوتر ويزيد من إشعال فتيل حرب عالمية ثالثة. فهل ستكون تايوان الجزيرة الصغيرة سببا في تدمير أكبر اقتصادين على الكوكب، وتكون بيلوسي بسوس العصر وتشعل حربا ضروسا لتؤكد بيلوسي مقولة سقراط بأن المرأة مصدر كل شر، وتنضم لقائمة الحكام النساء اللاتي كن عرضة للتسبب بالحروب على مر التاريخ؟ أكثر الحروب دموية بسبب النساء. حرب البسوس من أشهر وأعنف الحروب التي دارت بين العرب، كانت بين أبناء عمومة من قبيلتين عريقتين هما بكر وتغلب، حرب عنوانها الثأر والفتنة، دامت 40 سنة زمن الجاهلية من تاريخ 496 للميلاد. أشعلت شرارتها امرأة تدعى البسوس انتقاما لقتل ناقتها سراب على يد وائل بن ربيعة التغلبي الملقب بكليب، والذي قتل على يد ابن عمه جساس بن مرة البكري بعد أن سمع خالته البسوس تصرخ وذلا، وهو الذي وعدها بتعويضها بناقة أعظم من ناقتها فلم ترضى، ثم جعلها 10 نوق فأبت ورفضت ليعدها بالانتقام والثأر لناقتها بقتل كليب، فكمن له في مكان خال حتى ينفرد به، وبالفعل غدر به وغرز رمحه في ظهره ليرديه قتيلا. عندما علم أخوه عدي الملقب بالمهلهل هب طالبا ثأر أخيه كليب، معلنا بداية أطول حروب العرب في التاريخ، والتي انتهت بانتصار قبيلة تغلب على بكر بعد أن قتل المهلهل جساسا. حرب لم يكن فيها رحمة وتسامح، وملأت الوديان دما حتى تحقق الثأر بمقتل جساس، ليتم بعدها الصلح بين القبيلتين ويسدل الستار على حرب مريرة حصدت الأخضر واليابس. معركة عمورية. نداء امرأة كان السبب في فتح عمورية، مدينة الروم الحصينة التي تقع في الأناضول، 6 من رمضان سنة 223 للهجرة 838 للميلاد، كان شاهدا على معركة عنوانها الثأر والانتقام لكرامة امرأة صرخت ومعتصمة. كان ذلك بعد قيام ملك الروم توفيل بن ميخائيل بالهجوم على مليطة وحصن زبطرة قبلها، حينها قتل ملك الروم خيرة أهلها وأسر عددا من النساء المسلمات، ومن بينهم امرأة صرخت مستنجدة بالخليفة المعتصم بقولها ومعتصمة، فساء المعتصم ما سمع ليقول وهو على سريره لبيك لبيك، وهب مناديا في قصره النفير النفير، فما كان من الخليفة العباسي إلا أن جهز جيشا عظيما قاده بنفسه، قدر حينها بين 200 و 500 ألف جندي. وعندما وصل إلى الحد الفاصل بين الدولة العباسية ومملكة الروم، سأل المعتصم عن أمنع وأحصن بلاد الروم،
فقالوا له إنها عمورية التي لم يتوجه لها أي من المسلمين مذ كان الإسلام، كما أنها عين نصرانية وهي أشرف عندهم من القسطنطينية. عندها قرر المعتصم التوجه إليها ليغزوها ويفتحها، ففرض عليها حصارا شديدا دام 55 يوما، بعد أن تحصن أهلها بأبراج حصينة ومنيعة، مستخدما كل أدوات الحصار الشديدة كالمجانيق والدبابات والسلالم. وبعد معركة طويلة وقتال شديد انتصر المسلمون، وسقطت عمورية أهم مدن الإمبراطورية البيزنطية، وذلك في معركة من أهم المعارك الإسلامية البيزنطية. حصان طروادة. كلمتان تختصر العديد من الكلمات، وراءهما حرب استمرت عشرات الأعوام بسبب امرأة، حرب بين الإغريق من جهة وأهل مدينة طروادة التي تقع في الأناضول من جهة أخرى، حدثت قبل الميلاد بحوالي 3 قرون، وكان ذلك بعد زيارة قام بها أمير طروادة باريس لإسبارتا، ومن خلالها قام باريس بخطف ملكة إسبارتا هيلين بعد أن وقع في غرامها. فما كان من الإغريق سوى أن حشدوا جيوشهم لمعاقبة الطرواديين على فعلتهم، ليقوموا بحصار طروادة 10 سنوات، لكن دون فائدة، فلم يستطيعوا التقدم ولو شبرا واحدا. وعندما دخل اليأس إلى الإغريق وأيقنوا صعوبة السيطرة والاستيلاء على المدينة، ارتأى أوليس إلى حيلة، فتظاهر الإغريق بمغادرة المكان وإنهاء الحصار لتبحر سفنهم وتتوارى عن الأنظار خلف جزيرة قريبة، وقرروا صناعة حصان خشبي عملاق أجوف كي يقوموا بوضع عدد من الجنود في داخله، إذ يقال أنه بلغ طوله 108 أمتار ووزنه 3 أطنان، وأعلنوا أنه هدية للآلهة مينيرفا. لكن الحصان كان مليئا بالمقاتلين، كما أقنعهم جاسوس إغريقي كان مندسا بينهم بأن الحصان علامة سلام بينهم وبين الإغريق، ليفرح الطرواديون بمغادرة الإغريق وفك الحصار عن مدينتهم، ففتحوا أبوابها وخرجوا منها مهللين ومبتهجين. ورؤيتهم للحصان الخشبي أثارت فضولهم، وبين رغبة وتخوف البعض من إدخال الحصان إلى داخل المدينة، أدخلوه بطقوس احتفال مهيب وأفراح بنهاية الحرب بحسب اعتقادهم. لكن وبحلول الظلام خرج المسلحون الإغريق من جسم الحصان وفتحوا أبواب المدينة ليسمحوا لباقي الجيش بالدخول. أما الطرواديون فكانوا بحالة سكر شديد بسبب الاحتفالات، ولا يدرون ما يحدث حولهم، ليتم إحراق المدينة وإغراقها بالدماء بسيوف الإغريق. وبالعودة لزيارة نانسي بيلوسي لتايوان التي تأتي في ظل حالة من التصعيد والمواجهة، برأيك هل ستكون بيلوسي شرارة لحرب عالمية كغيرها من النساء؟ وهل ستترجم الصين تهديداتها على أرض الواقع وتتجرأ على الرد العسكري؟ أخبرنا رأيك في التعليقات.